احنا كمان هنسيطر عليك وانت اوفلاين. انت قاعد مثلا بتشتغل او بتذاكر او بتعمل اي حاجه ايا كان هي ايه، ولكن بعيد عن النت او عن السوشيال ميديا والواقع الافتراضي ده، فجاه وبدون اي مقدمات جالك اشعار بان طارق نزل ستوري على انستجرام، خالد نزل بوست على فيسبوك، جالك اشعار من تيك توك بان فلان دعاك انك تتفرج على اللايف بتاعه. هو اصلا لا دعاك ولا عمل اي حاجه، هو اصلا ما يعرفكش. طبعا انت بتسيب اللي وراك وبتدخل تشوف ايه الكلام. هنا يبدا اللعب على المشاعر. تلاقي ان شكل الستوري عليه دايره منوره كده وشكلها مستفز قوي، تقول انا هدخل اشوف الستوري ده علشان الدايره المنوره دي تختفي. حلو، تبدا تقلب ستوري في ريل في بوست، دخلت نفس الدوامه تاني وفيها ساعتين كمان. عارف كل اللي حصل ده مقصود. شكل الدايره اللي متصممه على الستوريز متصممه اصلا علشان تستفزك وتدخل تتفرج. حتى الواتس مؤخرا بقى نفس الكلام، علشان عاوزينك تفضل اطول وقت ممكن. انت تلقائيا اول ما بتصحى من النوم اول حاجه بتعملها خالص في روتينك كده بتمسك الموبايل. يعني ده روتين